السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله وبحول الله. اليوم غادي نقدم لكم هذا البلاطو هذا اللي كيجي جميل، كيجي انيق، تقدروا تحطوه تقدموا فيه الضيوف ديالكم، كما انكم تقدروا ديروه كحامل الشموع كيف ما درت ليه انا بحال هكذا. تقدروا تحطوا فوقه ديروا فيه حليوات، بزاف د الحوايج، فهو كيجي على هذا الشكل. فنفس الفكرة اللي كنا درنا في هذاك الطبق الدائري، نفس الفكرة فاحنا غنديروها حتى في هذا الطبق هذا اللي هكا داير rectangulaire مستطيل. فهو جميل وعاطي واحد المنظر غزال غزال غزال، تقدروا تزينوا به الطبلة ديالكم، الصالون ديالكم، كما انكم تقدروا تحطوه هكذا، فهو ديكور زوين لحد ذاته. فان شاء الله نتمنى انه يجيكم ساهل وتنفذوه نتوما في الدار ديالكم، ماشي صعيب، تقدروا ديروه. الا كنتو اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش معكم تعطوني التعليق ديالكم واش عجبكم ولا ما عجبكمش، فاحنا كنحتاجوا لهذا العمل. هذا الكادر كما كتشوفوا هذا un cadre غناخذوا معاه مرايات اللي غنديروه هنا. غادي نحتاجوا لهاد les anneaux هادو ديال الخوامي ديال الطواليت اللي غادي من بعد غادي نغلفوهم ونرجعوهم على هاد الشكل هذا. هانتوما كتشدوهم كتصبغوهم، الا بغيتي تصبغوهم كتصبغوهم بحال هكا بال gris، ولا كتخليهم بيضين وغتعاود تلويهم عاوتاني بهذاك بالستراس بحال هذا تلويهم. كناخذ الغراء الابيض وغندوزو على هاد السطح هذا كامل كما كتشوفوا، ندوزو عليه كامل. هانتوما كتشوفوا من بعد ما دوزت عليه كلها la colle، فانا غادي ندوز ندير هاد ال brillant هذا نرشوه بحال هكا بهاد الطريقة هادي، نحاول نرشو عليها كاملة كما كتشوفوا. هو غادي ينشف ما غيبقاش يبان الصباغه البيضاء، غادي تبقى تبان. هو غادي ناخذو غادي ندوز عليه من الجناب وغادي ندير فيه نفس ال brillant اللي درتو في الداخل ديال هاد الكادر هذا. فهو فاش غادي ينشف غادي يجي زوين، ومن بعد فاش غادي ينشف غادي نعاود نزيد فوق la colle عاوتاني البيضاء باش كيولي مثبت مزيان وكيلمع مزيان، ما غاديش تبقى يبان la différence وكيولي كيلمع كامل. نعاود نديرو شي جوج مرات كما كتشوفوا. فانا غادي نبدا نخوي في هاد les brillants كما كتشوفوا. تحاولوا ديروا شي حاجة لتحت باش الا كانوا الزوائد من بعد غادي نحيدوهم، تعاودوا تحطوهم فوقو على هاد الشكل، ما غاليش بزاف. يعني بحال دابا انا هاد الباكيه هادي، هاد القرعة هادي خديتها باورو، في المغرب ما غيكونش غالي، غيكون رخيص بزاف كنظن الله اعلم، والله ما عرفت، ولكن ما غيكونش غالي. غنستمر انا بحال هكا حتى تنكملو. فهنا من بعد ما كمل ما نشوف الكادر ديالنا، فحنا رجعنا ليه الزجاجة ديالته، فهو من بعد غادي يعاود ينشف واخا كيبان لكم هذوك الطباع. فخديت هذوك les anneaux اللي قلت لكم باننا غلفتهم وبديت كنلصقهم على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. فانا كنلصق، كندير la colle من التحت وكنديرها حتى في الجناب، كندور على البلاطو كامل كيف ما كتشوفوا. من بعد فانا بديت كندور هاد الستراس هذا من الجناب، يجي على هاد الشكل هذا على حسب شحال عندكم ديال العرض ديال هاد البلاطو. نتوما كتحسبوا، انا حسبت هنا 3 ديال ال perles وقطعت فجاني على هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. دوروا البلاطو كامل. من بعد فانا خديت هاد الستراس، هاد النوع ديال هاد الستراس هذا اللي كما كتشوفوا فهو جا على شكل دائري، في واحد الزواقه زوينة، فدوزتو من الجناب كما كتشوفوا. فهذاك ال brillant اللي درت من الداخل من التحت درتو على باش يعطي دائما، كيعطي واحد سميتو واحد ال reflet، reflet زوين كيبقى يبري. فكانت شي بلاصة خاوية كيبقى دائما كيعطي واحد la brillance. فانتما كيف كتشوفوا انا غندوز على جميع الجوانب هاد الشريط ديال هاد الشريط ديال les perles اللي عندي. كتشوفوا des strass. فحتى من هاد الجوانب هذا فانا كنعاود غندير هاد ستراس هذا. انا كيعجبني هاد النوع هذا اللي فيه الدوائر وفيه زوين، كيعجبني بزاف هاد النوع ديال ستراس هذا. راه غنعاود ناخذ عاوتاني. فانا كناخذو من ويش، خديتو هذا من ويش، الاخر هذاك العادي خديته من امازون. فمن ويش ما غاليش بزاف، خديت مترو فيه شوية العرض، فيه عريض شوية، جا زوين، خدمت به شحال من مرة. اما داك ديال الامازون فهو كيدير تقريبا واحد 8 اورو ولا 10 اورو je pense، ولكن راه تبارك الله فيه بزاف. كناخذ هاد البلاطو هذا كنقلبوه، عندنا هاد les poignées هادو ديال المريوات كما كتشوفوا. هذا عندي بحال الزاج transparente دايرين، غادي نركبهم كرجيلات لهاد البلاطو هذا من تحت. نركب 4 كما كتشوفوا. OK، فاش كتركبي الرجيلات كيجيو زوينين، كيجي البلاطو طالع وزوين، كيعطي واحد المنظر زويون. تقدروا هاد البلاطو هذا تقدروا ديروا ليه حتى هذوك سميتهم اليدين، واخا كما انكم تقدروا ما ديروهمش. فانا كناخذوا هاد les perles هادوك كما كتشوفوا كنديروهم من الوسط. اللي ما عندوش هاد les perles هادو يقدر يدير سميتو داك الصداف الكبار اللي كيتباعوا ديال الحوايج، حتى هما كيجيو الوسط زوينين. انا كيعجبوني هادو حيت عندي انا واحد دايرة واحد الطبق اخر دائري راكم شفتوه، كفايته دايرة في الفيديوهات القدام بحال هكا نفس الديكور. بغيت هو انهم يوليو بحال un service في نفس المنظر، فيه les perles حتى هو بحال هكذا. ف تقدروا ديروا كما قلت لكم هادو، انكم تقدروا ديروا دوك الصداف الكبار هما كيجيو زوينين حتى همايا. شفتوا كدوروا البلاطو كامل، قد ما كانوا هذوك les perles الكبار قد ما كيكونوا زوينين، يجيو عاطين واحد المنظر زويون كما كتشوفوا. انا باقي غادي نستمر حتى ندورو كامل. في الجوانب هذوك البلايص اللي كتشوفوهم باقيين شوية كيبان اللون ديال سميتو ديال البلاطو، فانا غادي نزيد نكمل غندير فيه des strass اخرين باش غادي نغطيه كامل ما غيبقاش يبان حتى شي حاجة. هنا كيف ما كتشوفوا غادي ندير مراية من الوسط، دايرة واحد المراية مسوقه فمابقاش جباتني، قلت غادي ندير مراية عادية كيف ما كتشوفوا، غتجي حسن، غتجي شيك. انا درتها على هذا الشكل هذا، من بعد سوقتها من الجناب حتى هي وجات على هذا المنظر هذا، فهو جا زوين. يعني المنظر ديالو فنيون كيف ما كتشوفوا غزال. تقدروا انكم ديروا ليه كما قلت لكم الودينات هذاك من الجناب، فانتما كتشوفوا كيجي غزال غزال غزال. الشميعات فانا نسوقتهم انا بوحدي، جاو رائعين. فكما قلت لكم جا un service نفس الديكور اللي درت في هذاك الطبق الدائري درته حتى هنا. فما تنسونيش من اللايكات، تهلاو في راسكم بزاف بزاف بزاف، كنموت عليكم حبيباتي.